السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم شادي الجبيلي، أخصائي تكنولوجيا الأشعة والتصوير الطبي، بكالوريوس العلوم الطبية. النهاردة هنتكلم عن الكحة أو السعال، وهنعرف إيه الحاجات اللي إحنا المفروض نعملها لما يكون عندنا كحة، سواء كانت ناشفة أو ببلغم، عشان نتخلص منها في أسرع وقت ممكن. كمان هنعرف الوصفة السحرية عشان نتخلص من الكحة في أسرع وقت ممكن بأمر الله. بس قبل ما نبدأ حلقتنا زي ما احنا متعودين، عايزين نصلي على نبينا وحبيبنا سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ولو انت مش مشترك في القناة، انزل دلوقتي اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبدأ حلقتنا. الكحة أو السعال هي رد فعل طبيعي للجهاز التنفسي عشان يتخلص من الحاجات اللي بتهيج الممرات الهوائية والشعب الهوائية، سواء كانت بلغم أو غيره. طيب إيه هي أقصى مدة للكحة المفروض تقعدها معانا؟ أقصى مدة للكحة المفروض تقعد حوالي 3 أسابيع، بس ديت أقصى مدة خالص. لو عدت المدة ديت يبقى احنا في مرحلة خطر شديد جدا، بس لازم نعمل اللي احنا هنقوله عليه دلوقتي عشان نتخلص منها في أسرع وقت ممكن. أول حاجة كنا قلنا عليها قبل كده في الحلقة بتاعة نزلات البرد، هسيب لك الرابط بتاعها عشان تنزل تشوفها دلوقتي، وهي الابتعاد عن مسببات الحساسية. زي ايه مسببات الحساسية يا جماعة؟ زي السمك والبيض، الموز، الفراولة، المانجا، الشوكولاتة، الحليب. الحاجات دي كلها بتزود من حساسية الصدر. كمان هنبتعد عن المثلجات والأشياء اللي فيها مواد حافظة. تاني حاجة هنبتعد عن الدخان والغبار والروايح على قد ما نقدر. تالت حاجة الإكثار من تناول المشروبات الدافئة ما عدا الحلبة. نيجي بقى لأهم جزء في حلقتنا، وهو وصفتنا السحرية للقضاء على الكحة بأمر الله في أسرع وقت ممكن. هنجيب ورق جوافة وورق تليو وهنسيبهم يغلوا لمدة 5 دقايق. بعد كده هنعصر عليهم الليمون ونحلي المشروب ده بعسل النحل. المشروب ده هناخده 3 مرات في اليوم، مرة الصبح على غيار الريق، ومرة التانية قبل النوم، والمرة التالتة تكون في أي وقت في نص اليوم. المشروب ده يا جماعة فعلا مشروب سحري، هيخلصك من الكحة، ولو في صدرك أي بلغم هتتخلص منه نهائيا في ظرف 3 أيام أو 4 أيام بالكتير. إن شاء الله هتكون خفيت نهائيا من الكحة بأمر الله. وما تنساش تدعيلي. خلصت حلقتنا، بس معلوماتنا لسه ما خلصتش. لو عجبتك الحلقة يا ريت تدوس لايك وتقولي عن رأيك تحت في الكومنتات. ولو عندك أي استفسار يا ريت تكتبهولي وأنا برد على كل التعليقات. كفانا الله وإياكم شر الأمراض، وأشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.